Bonjour chers élèves. Donc aujourd'hui on va faire la solution de cet exercice. Donc نتمنى انكم تخدموا بعد l'exercice وعاد تشوفوا la solution. Donc عندنا واحد la fonction f وبغينا ندرسوا ليها la parité نعرفوا construction ديال la courbe ونعرفوا les variations ونعرفوا les extrémums. Donc les extrémums هما اللي كنسميوهم الماكسيموم او le minimum. Donc on commence. Donc la fonction qu'on a est la fonction f de x. Donc il est égal à x moins x plus 2 plus x moins 2. بطبيعة الحال la fonction elle est définie sur R. Donc première question, on va étudier la parité. Donc étudions la parité. Donc la parité, donc puisqu'on a d de f qui est égal à R, la première condition elle est vérifiée. Donc pour tout x appartenant à R, on a moins x appartenant à R. يعني هنايا راه كاين واحد لا سيميتري بارابور ا زيرو بالنسبه للدومين ديفينيسيون. ملي كتكون عندنا هاد لا كونديسيون فيريفي كندوزو لا كونديسيون الثانيه. الا كانت اصلا الاولى ماشي فيريفي ما كاينلاش نكملو، راه لا فونكسيون ما غاتكونش يا بير ولا امبير. دونك بوغ ايتودي لا باريتي، دونك حنا ما عارفينش واش بير ولا امبير، كنمشيو كنحسبو اف ديال ناقص اكس. دونك كنعوضو اف اكس بناقص اكس، دونك كتعطينا ناقص اكس ناقص اكس زائد جوج زائد ناقص اكس ناقص جوج. غنحاولو نزيدو نبسطو هادشي هذا. دونك شحال تعطينا هنايا؟ دونك هنا غتبقى ناقص اكس، هنايا غنخليوها ناقص وغنجيو لداخل وغنعملو بناقص نشوفو شحال غادي تعطينا اكس ناقص جوج زائد غنعملو عاوتاني هنا بناقص تعطينا ناقص اكس زائد جوج. غنزيدو نبسطو هنايا، دونك تعطينا هنا لداخل غير عملنا بناقص بالنسبة لهاد اكسبرسيون اللي داخل القيمة المطلقة. دونك موان اكس موان، دونك حنا عارفين ان لا فالور ابسولي دو موان اكس est égal à la valeur absolue de x كيف ما بغا يكون x. دونك هنا غنديرو لا فالور ابسولي دو x موان 2 بلس، حتى هنا غنحيدو هاد الناقص هادي بحال اللي كاين هنايا، دونك كتعطينا x بلس 2. غنعملو كلشي بناقص، نلاحظو هنا كاين ناقص هنا ناقص هنا الى اخره، غنعملو كلشي بناقص. دونك كتعطينا ناقص عامل لاياش x، دونك هنا غتولي زائد لا فالور ابسولي دو x موان 2، وهنا غتولي ناقص لا فالور ابسولي دو x بلس 2 كي تيكال. دونك إلا لاحظتو هاد التعبير هذا اللي جا الوسط ديال القيمة المطلقة، ديال الوسط ديال الأقواس، ممكن نزيدو نقادو إلا بغينا باش يبان لكم. دونك ناقص إكس، أنا غنسبق هادي هي الأولى، غنجيبها هنايا وعاد غندير هادي. دونك هي ناقص إكس زائد جوج زائد، دابا غندير هادي زائد إكس ناقص جوج. شنو غتلاحظو؟ دونك عندي ناقص، وهاد لا فونكسيون هادي اللي لقيت هنايا راه هي نفسها هادي، نفس التعبير. دونك راه هي اف دو اكس. دونك لا فونكسيون الوغ كي دايره، شنو لقينا في الاخير؟ لقينا ان اف دو اكس كتساوي اف دو ناقص اكس كيساوي ناقص اف دو اكس. وهادي راها لا ديفينيسيون ديال اون فونكسيون كي est impair. Donc je vais écrire ici, donc f est impair d'une fonction impaire. D'accord? Donc puisque la fonction elle est impaire, donc elle est symétrique par rapport à l'origine.
دونك ملي غنبغيو نديرو لا كونستركسيون ديال لا كورب خصنا نعرفو انها خصها تكون symétrique par rapport à l'origine. D'accord? Donc ça, c'est pour la première question. Donc pour la deuxième question, on nous demande d'écrire f de x sans utiliser la valeur absolue. Et c'est وهذا الشيء اللي كيكون مطلوب ديما على لي فونكسيون اللي فيهم فالور ابسولو، لان كيجيك انك تمانيبيلي شي حوايج اللي هما داخل القيمه المطلقه كيجي نورمالمون صعيب شويه. دونك حنا شنو كنديرو؟ كنحاولوا نقسموا الداله بحيث انه ما يكونوش عندي لي فالور ابسولو. دونك باش ندير هذا الشيء هذا، دونك نعاود نكتب لا فونكسيون هنايا. دونك لا فونكسيون اكس دونك هي اكس موان x plus 2 plus x moins 2. دونك شوفوا شنو غندير. غنحاول نشوف وقتاش هاد اكس زائد جوج كتكون موجبه وقتاش تكون سالبه، حيت هكذا كنحيد القيمه المطلقه. دونك الا كانت اكس بوزيتيف القيمه المطلقه ل اكس كتساوي اكس، وإلا كانت اكس نيجاتيف القيمه المطلقه ل اكس كتساوي ناقص اكس. دونك هادشي راه درناه في الدرس ديال القيمه المطلقه. دونك حنا غنحاولوا نشوفوا هادشي بعدا للداخل واش موجب ولا سالب. كيفاش كنعرفوا هادشي واش موجب ولا سالب؟ خاصنا نديرو ان طابلو دو سين. دونك غناخدو ان طابلو دو سين. Voilà, donc on a x, on a le domaine de définition c'est de moins l'infini à plus l'infini, le signe de x plus 2 et le signe de x moins 2. Donc x plus 2 s'annule en moins 2 et x moins 2 s'annule en 2. كنحاولوا نخرجوا المعادله x زائد جوج كيساوي صفر باش نعرف x فاش ممكن هذا التعبير هذا ينعادم. دونك ينعادم فاش في ناقص جوج. الا عوضتي بناقص جوج غتلقى صفر. هنايا x ناقص جوج كتنعادم في جوج، دونك كتلقى صفر. دونك يعطينا تعبير على هذا الشكل هذا. مزيان. دونك كيفاش كندرسوا الاشاره؟ هنايا على اليمين ديال هذا الصفر هذا كتكون اشاره ا، دونك زائد زائد ناقص. نفس الشيء بالنسبه لهذا التعبير على اليمين ديال الصفر كتكون اشاره ا هو العدد اللي حدا اكس هنا. دونك كنديروا هي زائد ناقص ناقص. حنا ما غنستنتجوش البرودوي ولا، حنا غير باش نقسموا المجالات. غنلاحظوا ان المجالات كيتقسموا على اش؟ على 3 من موان انفيني لموان 2. كيكون كل وحده عندها القيمه ديالها واش موجبه ولا سالبه. من موان 2 ل 2 عاوتاني حاله اخرى، من جوج لبليس لانفيني حاله اخرى. دونك الا لاحظنا ان الداله اف دو اكس التعبير ديالها الا بغيت نكتبها غادي تقسم ل3. ثلاثه الحالات. الحاله الاولى اللي غيكون فيها اكس كينتمي لهذا المجال، يا اما نقولوا كينتمي او لا غنكتبوه بهذا الرمز هذا صغر من ناقص جوج. نقدروا نديرو هنايا صغر او يساوي. هنايا المجال الاخر يقدر يكون كاين اكس كينتمي لهذا المجال هذا اللي هو ما بين ناقص جوج و جوج، او لا اكس يكون كبر من جوج. احنا قسمنا هاد الداله هذه لثلاثه. الان شنو هو التعبير ديال اف دو اكس اللي غنلقى هنايا؟ دونك سا ديبون الاشاره ديال داكشي اللي داخل القيمه المطلقه. دونك الا خدمت في هذا المجال هذا، هذا الشيء هذا اللي داخل كي داير سالب، وهذا الشيء اللي هنا سالب. الا طبقنا عليه هذه القاعده هذه شحال غيعطيني؟ انا غندير لي كالكول هنايا وغنكتب النتيجه هنا. دونك كتعطينا اف دو اكس كتساوي شحال؟ اكس ناقص هذا الشيء هذا سالب، دونك كله غادي يتضرب في الناقص. دونك شحال غيعطينا؟ ناقص اكس ناقص جوج زائد، ونضربو هادشي كله في الناقص غيعطينا ناقص اكس زائد جوج. حيدو الاقواس. دونك هي اكس زائد اكس زائد جوج ناقص اكس زائد جوج. دونك هنايا جوج اكس ناقص اكس هي اكس، و جوج زائد جوج دونك هي 4. دونك هي اكس زائد 4. دونك هذا هو التعبير ديال اف دو اكس.
في المجال الاخر، دونك في المجال اللي ما بين ناقص جوج وجوج، هاد التعبير هذا كيكون موجب وهاد التعبير هذا كيكون سالب. دونك الا بغيت نكتب اف دو اكس شنو غندير؟ دونك هي اكس ناقص، دونك هذا موجب دونك يبقى كيف ما هو، وما تنساوش الاقواس، والاخر غادي يتبدل دونك يولي ناقص اكس زائد جوج، نضربوه في الناقص. دونك هي اكس ناقص اكس ناقص جوج ناقص اكس زائد جوج، ناقص جوج زائد جوج، دونك شحال كيساوي في الاخير؟ كيساوي ناقص اكس. نزيدو نكملو. بقات لينا الحالة الثالثة، هو أن غناخدو إكس كبر من جوج، يعني هادي اللي كيكون فيها التعبيرين لي زيكسبرسيون بجوجهم بوزيتيف. دونك كتعطينا اف دو إكس كتساوي إكس ناقص إكس زائد جوج زائد إكس ناقص جوج. لاحظوا أنا ما بدلت والو، حيت عارفين أنه ملي كيكون داخل قيمة مطلقة موجب كنخليو كيف ما هو. دونك شحال تعطينا هنايا؟ إكس ناقص إكس ناقص جوج زائد إكس ناقص جوج. دونك شحال تعطينا هنايا؟ هي إكس ناقص ربعة. وفي الأخير هذا هو التعبير اللي مطلوب ديال اف دو إكس بلا قيمة مطلقة. دونك هذه هي الدالة. دونك نعقلو على الدالة هذه. دونك إكس زائد ربعة إكس ناقص ربعة و ناقص إكس. باش نديرو لا كونستركسيون ديال لا كورب، دونك انا غنمحي هادشي هذا هنايا وندوزو لا كيسيون 3 ونشوفو كيفاش كنديرو لا كونستركسيون ديال لا كورب انطلاقا من هاد الدالة اللي كنسميوها دالة مجزأة، اون فونكسيون ديفيني باغ بارتي، كتولي بحال كنسميوها دالة مجزأة. دونك غنديرو واحد لا كورب هنايا، دونك او اي جي مزيان. دونك هنايا عندنا جوج تلاتة ربعة ناقص واحد ناقص جوج ناقص تلاتة ناقص ربعة واحد جوج تلاتة ربعة ناقص واحد ناقص جوج ناقص تلاتة ناقص ربعة. دونك ملي كيكون اكس صغر من ناقص جوج هذا هو اكس، دونك هنا كناخدو اكس في محور الافاصيل. اكس صغر من ناقص جوج هو هاد البلاصة هادي اللي هنايا، هي هادي. الدالة اللي كتكون عندي هي اكس زائد ربعة. بغينا نديروها لا كونستركسيون، دونك كنعرفو ان لا كونستركسيون ديال اون فونكسيون كي سيكري سور لا فورم ax بلس b سي اون دروات. هي كنعرفو انها مستقيم، ومستقيم شحال خاصني ليه باش من بوان باش ممكن نرسمو؟ خاصني ليه دو بوان. دونك كناخدو دو بوان اكس والصور ديالهم ديال هاد الدالة هادي. دونك الا عوضنا مثلا اكس خصنا نعوضو بشي حاجة هنايا في هاد المجال هذا اللي خديت به هنايا، مثلا غنعوضو اكس بناقص جوج. إلا عوضت إكس بناقص جوج، ناقص جوج زائد ربعة هي شحال؟ هي جوج. إلا عوضت إكس بناقص ربعة شحال تعطيني؟ صفر. دونك الصورة ديال ناقص جوج هي جوج، والصورة ديال ناقص ربعة هي صفر. غنجي غنصلهم هاد جوج النقط مع بعضياتهم، عطاني هاد الجزء من المستقيم. لاحظوا انني خديتو غير على المجال موان لانفيني موان دو، هاد المجال هذا مزيان. بغيت نرسم لا فونكسيون ندير لا كونستركسيون ديال لا كورب ديال موان اكس. موان اكس حتى هو كيتكتب على شكل اكس بلس بي.
بغيت la courbe ديالو بنفس الطريقة c'est une droite. C'est une droite, donc هنايا c'est une droite qui va passer par l'origine ومعرفة على المجال اللي هو من ناقص جوج لجوج. من ناقص جوج لجوج. Très bien. Donc on va prendre deux points. هنايا x, f de x. On peut prendre n'importe quoi. Donc هنايا ناخدو مثلا 0 غتعطينا 0. هادي c'est évident. ناخدو مثلا par exemple 1. Donc هنايا moins 2 غتعطينا 2. D'accord. هنايا ناخدو شي نقطة أخرى. إلا بغينا 1 موان 20. مزيان. دونك غنمثلو هاد النقط هادو. On va prendre une autre couleur. Donc عندنا 0 c'est 0. هنايا غتكون عندي واحد النقطة و 1 موان 1. عندي هاد هاد. دونك غنصيل هاد النقطتين هادو مع بعضياتهم. غيعطيني هادشي هذا. سي بون. نفس الحاجة غندير بالنسبة لا فونكسيون الثالثة حتى هي سيت اون فونكسيون افين. la courbe ديالها c'est une droite. Donc غناخدو deux points x f de x. Donc l'image de 4 c'est 0 et l'image de 0 c'est moins 4. Non, on a 0 donc on a 2. 2 c'est moins 2. On va prendre une autre couleur. Donc l'image de 4 c'est 0 et l'image de 2 c'est moins 2. Donc on c'est là juste une note. Voilà, et voilà la courbe de la fonction f de x. C'est c de f. Donc on va passer au troisième question. Donc on va effacer ça. Donc troisième question. Quatrième question plutôt. On va déduire les tableaux de variation de f. D'accord. Donc غنعتمدو على la courbe de f pour déduire les variations de f. Donc je vais tracer le tableau ici. On l'appelle tableau de variation. Donc x moins l'infini plus l'infini, la fonction f de x. Donc la fonction elle est subdivisée en 3. Donc moins l'infini moins 2, moins 2, 2 et 2 plus l'infini. Donc on a d'après la courbe de f, la fonction elle est croissante sur l'intervalle moins l'infini moins 2. Elle est décroissante sur l'intervalle moins 2, 2. Et elle est croissante sur l'intervalle 2 plus l'infini. Les images qu'on a ici, donc en moins 2, c'est 2. Les images de 2, c'est moins 2. Et on met rien ici, puisque on n'a pas encore, c'est pas l'objet de ce cours et pas l'objet de cette année même.
Donc, voilà le tableau de variation. On peut le déduire facilement d'après la courbe de f. Donc, on peut clairement voir ici que la fonction f, elle est impaire, elle est symétrique par rapport à l'origine. Et même sur le tableau de variation, la symétrie est claire. La symétrie, elle est claire. Très bien, il nous reste une question, c'est déduire les extrémums de la fonction f. Donc ça, on va le laisser pour la suite, puisqu'on a dépassé les 20 minutes. Donc je vais laisser la question pour la suite.